بسم الله الرحمن الرحيم، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وعليه أنيب. ديكور اليوم بإذن الله هيكون ديكور بالستانسل والمعجون البارز، وإن شاء الله مع تشطيبه هيكون شغل زي شغل الخشبي بالظبط. طب عشان خاطر نعمل شغل زي ده أو ناخد فكرة عنه لازم نكمل الفيديو للنهاية، لأن جميع الخطوات والمراحل بتكمل بعض. وما تنساش برضو تعمل إعجاب وشير للفيديو. أول حاجة بنجيب الستانسل ونبدأ نفرده على الحائط بالمعجون زي ما أنا كده شغال، ونسيب طبقة خفيفة على الحائط يعني على الستنسل. والستنسل اللي معايا ده ستنسل مكمل. الستنسل مكمل يعني ايه؟ ستنسل مكمل يعني قطعة واحدة فقط. بنبدأ ناخد القطعة ونوزعها على الجدار جنب بعض بحيث انه يعمل معانا الجدار كله. يعني قطعة واحدة بتفرد معانا جدار بالكامل. وبالمناسبة في منه اشكال كتير، مش شرط نفس الشكل ده، يعني ممكن نجيب اي اشكال اخرى ونبدأ نطبق عليه نفس الشغل اللي احنا شغالين عليه. تمام. طب المعجون اللي انا شغال عليه ده اسمه ايه او نوعه ايه؟ انا شغال بمعجون بلاستيك، من مسمياته معجون لوندوي. طيب هل ممكن يتعمل بمعجون تاني؟ فعلا ممكن يتعمل باي معجون تاني، مثلا يعني في معجون مخصص ليه زي معجون مثلا حجري، معجون اسمنتي، معجون روشة، ده كله بامر الله ينفع. الستانسل طبعا انا ممكن اكون المكان اللي بجيب منه بعيد عن حضرتك او ما تقدرش تتواصل معاه. ممكن تنزل برضو في المكان اللي حضرتك موجود فيه، تسأل المعارض ومحلات الصباغة، تسأله على الاستنسلات. لو مش موجود عنده هو بأمر الله يقدر يوفره لك عن طريق المندوب اللي بيتعامل معاه. يعني بأمر الله الموضوع بسيط وسهل يعني. بعد ما بينشف بعد الجفاف مثلا وليكن هنقول 6 ساعات تقريبا، بنبدأ نصنفر المعجون. ما ينفعش نشتغل مباشرة من غير صنفرة. ليه؟ احنا عايزينه بارز وفي نفس الوقت يبقى ناعم، لو حطينا ايدينا عليه يكون الشغل ناعم برضه حلو. تمام كده بيكون بس صنفرة خفيفة تبدأ تنعم معانا. الدهان اللي انا شغال بيه ده دهان بلاستيك، من مسمياته اميلشن فينيل. هو ده عموما دهان مائي مطفي. بنبدأ نلونه بلون اصفر جملي وبنزود الاصفر شوية، ونبدأ نخف الدهان عشان خاطر المعجون نفسه يبدأ يشرب الدهان، يمتص الدهان ويثبت اكتر على الحائط، بحيث تكون المعادلة كلها كده ايه مظبوطة معانا. طب احنا ليه عملنا اللون ده بالتحديد؟ احنا عملنا اللون ده لان بعد كده بأمر الله هنعمل فوق منه دهان ذهبي مائي. ودهان الذهب المائي تمام، لما بندهن تحت منه لون اصفر جملي، مش شرط نفس الدرجة، يعني لو افتح شوية اغمق شوية، المهم انه يبقى اصفر جملي، هيبدأ يغطي معانا بسرعة. يعني هو هيساعدنا واحنا شغالين، وهيبدأ يبان دلوقتي معانا كده. احنا هنبدأ ندهن اصفر، هنبدأ ندهن دهان ذهبي مائي. دهان ذهبي مائي من مسمياته تمام، دهان فلفت، دهان قطيفة، دهان شمواه، تمام، دهان تشنتو. دي كلها نفس المسميات، ولكن هو الخلاصة ده دهان مائي ذهبي كده. تمام. طبعا احنا بنبدأ ندهن الجدار بالكامل. بالمناسبة ممكن ياخد وش او وشين، يعني على حسب. طالما ظبط من وش ماشي، عايز ياخد بقى وشين بقى ممكن ياخد وشين عادي، الموضوع بسيط جدا يعني. عايزين بقى نركز في الخطوة اللي جاية دي لأنها مهمة جدا. ده خامة الجليز. الجليز ده شكله وهو يعتبر خامة شفافة. تمام. وهنبدأ نلونه لون بني غامق. البني الغامق ده برضو له مسميات كتير، برضو من أسمائها لون خشابي. هيكون بني وعليه اسود، ونبدأ نقلب ونغمق اللون شوية بحيث انه يبقى لون بني غامق. برضو من مسمياته بني محروق. تمام. برضو لون خشابي، برضو مش عايزين برضو ايه آه نقول اسماء كتير برضو. تمام. ولكن هو بني غامق، وبنبدأ نلونه الاول. تمام. وبعد كده بنبدأ نضيف عليه نفط.
مخفف يكون مناسب يعني، ويستحسن يكون نفط. تمام. ونبدأ ندهن الجدار اللي موجود معانا. في بعض اخواننا، طبعا انا اتسألت كتير في القناة من اخواننا الجزائريين واخواننا المغاربة، دلوقتي احنا ما عندناش خامة الجليز، هي اسمها ايه في الجزائر او المغرب. طيب دلوقتي يا جماعة عشان خاطر تجيب خامة الجليز ممكن تجيبها من شركة جوتن باسمها ليدي شفاف. طيب دلوقتي لو مش متوفر عند الشركة اللي موجودة في المنطقة اللي انا عايش فيها، احنا ممكن نصنعها على ايدينا. ازاي؟ طبعا يا جماعة دي متواجدة في جميع الدول بخامة الجليز، عشان برضو نكون واضحين في المعلومة. ممكن نعمل ايه؟ احنا ممكن نجيب، تمام، خامة الزماط دي متوفرة طبعا في الجزائر والمغرب، وعلى ما اعتقد برضو في تونس. نجيب خامة الزماط وبنضيف عليها زيت حطب اللي هو زيت الكتان، برضو مسميات ليها تاني، احنا برضو بنسميه في مصر زيت مغلي. وبينضاف عليه مخفف مناسب، ممكن مثلا وايت سبريت، المهم ان هو مخفف مناسب باذن الله، ونلونه هيطلع معانا نفس الشغل اللي احنا شغالين بيه. وطبعا اخواني الحرفيين الموجودين معانا برضو في الصفحة، برضو نشوف تعليقاتهم برضو بحيث ان هم ايه يصدقوا على كلامنا، لو في برضو اي حاجة برضو عايزين يضيفوها برضو. تمام. بعد كده بنجيب سلك المعين اللي موجود معانا، وهنبدأ اننا نمشط الشغل كله عشان يبان معانا زي شغل الخشب بالظبط. عايزين بقى نركز في النقطة اللي جاية دي، ونبدأ اننا كده ايه بصابع او صابعين، ونبدأ نمسح بحتة قماشة العالي فقط. طبعا من مميزات خامة الجليز انها خامة زيتية بطيئة الجفاف، يعني انا ممكن افرد الجدار اللي عندي او نص الجدار مثلا وابدأ اشتغل عليه براحتي، مش هينشف معايا بسرعة. طبعا عشان ينشف جفاف كلي محتاج لتاني يوم، انا ممكن اشتغل عليه مثلا يقعد معايا حوالي ساعتين 3، يعني اشتغل معاه براحتي، وممكن اكتر كمان. بنبدأ نمسح العالي، بيبدأ العالي يظهر معانا، ويبدأ العالي كده يبدأ يبان، وبتبقى بسم الله ما شاء الله حاجة حلوة في النهاية، يبقى شكلها حلو. ما بيتعمل بقى في جدار كامل يبقى شكله جميل جدا، ممكن يتعمل على بانوهات، ممكن يتعمل في اماكن معينة في الاسقف برضو، تحس كده انه عامل زي الجبس، زي شغل الجبس. برضو لو حضرتك، مادام حضرتك وصلت للنقطة دي وحابب برضو تشوف الفيديوهات، لو حضرتك مهتم بالدهانات ما تنساش تعمل اشتراك بالقناة وتفعل زر الجرس عشان خاطر يوصل لك كل جديد بإذن الله. ونشوفكم على خير في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.